السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ اكو قضية البارحة طبعا اباوع على التلفزيون ودرته على قناة فنون، طلعت مسرحية مع طارق العلي يعيب على لهجة العراقيين ويعيب على تاريخ العراقيين ويعيب على مجتمعنا وعلى ناسنا. تحسن من عندنا؟ أول حضارة، أقدم حضارة بالكون أني، أول مسلة بالقانون أني، أبو الأنبياء عندي، الأئمة عندي، بلد الخير، بلد النهرين. أنت شنو؟ الكويت هالكبر هذا اشتري بايسكل افتر بيه اخذ بيه تراي، الكويت كلها خلصها ب10 دقائق. صديق كذب، انتم سويتوا اسواق قبضتوا، جاي تعيب علي احسن من عندي. حنصحى فنانين والدوري الاسباني قاضب ريليك، لا قاضب الساهر اني. لا هاي انت يسأله يقول له ترى ريال، والله ما ادري. برشلونة بعد اخوك هو مو الريال. لو ترى صنك على عينك، شنو صنك على عينك؟ لو والله حتى حكيهم شايف اخو بالارقام يبوي يصتع راسك يصتع. شايف لما يقول لك 3 يترس وجهك سبال يلا يطلعها، بلاعيمه تصير كرشه يلا يحكي 3. يعيبون علينا احسن من عندنا. لابس ابيض ابيض وراسه اسود تقول ايفون مقلوب اللي فوق بصمة. شنو انت يابا؟ احسن من عندي، تعيب على تاريخ العراقيين. اذا تنجرح تذب دهن قريز، ما تذب دم، عبد اسود تفس. جيناتك الوراثية ثاني اكسيد الكربون الصخل، مو العجل، سيارات العجل. تعيب علينا انت احسن من عندنا. كم تبون؟ كم ببطنك وببطن الخلفك والله. كون الهيمه تطقك، ولا كنت احسن من عندنا. تعيب على العراقيين. لو يصير وين سيارتي؟ كاهي سيارتك كاهي، لا يبغي صديق كذيب. بالعباس هاي راد لهم قطع غيار مال بلاعيم، يلا واحد يتعود عليهم. يعيبون علينا انت احسن من عندنا. والله مع الاسف انه هزلت هذا الوجه المدوحس، معانيه تقول طقاقه ويعيب علي. والله مع الاسف يعني حيل غثني احسن من عندنا. انت شني؟ ولكن الكويت هالكبر قطاعين بالمدينة، جيرانكم اذا يعطس ورا 4 شوارع يسمعونه. صديق كذيب ويكون يم اخي والله ويعت امي كان كضيتك ومرتك والزهرة، بس منين اجيبك اذا كلك ابيض بابيض؟ الله دي يستر تقول سيارة كيوكيو وهالطوله ما ادري شني. على كل يعني بس حبيت انقل هذا الشيء لان يعيب علينا اخ تويكس اخ ماكدونالدز هالطوله ويعيب المدوحس. تحياتي لكم. ايدك وين ايدك؟ هلا هلا هلا.